ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما آمنا بالله صدق الله العلي العظيم. نشكر القارئ سعيد شملو على ما أتحف به مسامعنا من قراءة كتاب الله العزيز الحكيم، وفقه المولى لخدمة الثقلين الكتاب الكريم والعترة الطاهرة.